في سنة 1998 مجموعة من أذكى الناس في العالم كادوا يفجروا الاقتصاد العالمي. دول مش أي ناس الدنيا اتعلمت منهم، ناس كتبوا النظريات اللي التانيين بيدرسوها، ناس اتنقلت صورهم على أغلفة أشهر المجلات، حاملين جوائز نوبل، رياضيون نوابغ، متداولون في البورصة من النخبة أو الصف الأول زي ما بيقولوا. دولت الناس اللي كانوا بيدوروا صندوق الاستثمار اللي اسمه Long Term Capital Management. كان الصندوق بيكسب مليارات لسنوات متتالية بشكل يخلي أي حد تاني يحس بالنقص أو يتعقد. كان عندهم بيانات بالكميات، تاريخ طويل من النجاح، بس اللي ما كانش عندهم هو التواضع. وفي لحظة واحدة اتراهنوا بشكل أعمى على إن السوق هيرجع لما توقعوه. السوق ما عملش كده، خسروا 4.6 مليار دولار في أقل من 4 شهور، وكان لازم الفيدرالي الأمريكي يتدخل في اللحظة دي عشان ما يحصلش انهيار للنظام المالي كله. الحقيقة إن دي مش قصة غباء، مفيش حد في الحكاية دي كان غبي، كلهم كانوا من النوع اللي احنا عارفينه، بيجيب 10/10 في كل اختبار، يعني بيقفل الامتحان زي ما بيقولوا. دي قصة حاجة أخطر بكتير، ذكاء من غير رشد أو ذكاء من غير وعي. الذكاء وحده من غير وعي ذاتي يبقى زي السكينة الحامية في ايد حد مش شايف حواليه، مش بس هيعور او هيجرح التانيين، لا ده كمان هيعور وهيجرح نفسه. النهاردة هنفهم ليه الناس الذكية بتاخد قرارات غلط، مش احيانا لكن بشكل متوقع ومنتظم، وهنفهم ايه اللي ممكن تعمله بخلاف انك تكون الاذكى. دي قناة نكست نوليدج وانا نديم خورشيد، فنجانك اللي بتحبه وخلينا نبدأ. خلينا نبدأ بسؤال بسيط، الذكاء بيقيس ايه بالظبط؟ السؤال ده مش فلسفي، يعني ده سؤال عملي جدا، لأن الإجابة عليه هتغير طريقة تفكيرك في نفسك وفي كل اللي حواليك. كيث ستانوفيتش من جامعة تورونتو بكندا قضى سنين طويلة بيدرس السؤال ده. العقل عنده 3 طبقات، 3 layers. الطبقة الأولى هي القوة الحسابية، بمعنى سرعة معالجة المعلومات، ده اللي بتقيسه اختبارات الذكاء. الطبقة الثانية العقل التأملي اللي هو meditative thinking، القدرة على التشكيك في أفكارك نفسها، القدرة إنك تقف وتسأل أنا متأكد ولا مجرد واثق. الطبقة الثالثة هي المايند وير أو الأدوات المعرفية اللي أنت اتعلمتها، الاحتمالات، المنطق، التفكير العلمي. دي مش بتيجي تلقائي، دي بيتم تعليمها والناس بتتدرب عليها، وغيابها ما بيظهرش في اختبارات الذكاء التقليدية. عقل عالي الذكاء مع أدوات تفكير ضعيفة بيبقى بالظبط زي السوبر كمبيوتر اللي بيشتغل بسوفت وير كله فيروسات. الفرق مش في الهاردوير، الفرق في السوفت وير. دانيال كانمان وصف الأمر بطريقة بسيطة في كتابه Thinking Fast and Slow أو التفكير السريع والبطيء. وكانمان قال إن إحنا كبشر عندنا نظامين، الأول هو نظام سريع تلقائي عاطفي بيشتغل زي الأوتوبايلوت على طول، بيحكم قبل ما الواحد يعي إنك بتحكم، بيجيب نتائج صح كتير لأنه متدرب على سنين من التجربة. النظام التاني بطيء، متعمد، منطقي، بيحتاج جهد حقيقي، وده بيعمل تعب وإجهاد. عشان كده كلنا أو غالبيتنا بنتجنبه من غير ما نعرف. المشكلة إن الأشخاص الذكية بيثقوا في النظام الأول أكتر لأنه بيجيب لهم نتائج صح كتير في حياتهم المهنية، فيبدأوا يثقوا فيه حتى في الأوضاع اللي مش مناسبة ليه. وفي دراسة مهمة وثقها ديفيد روبسون The Intelligence Trap أو فخ الذكاء، إن الناس ذو الذكاء الأعلى كانوا أسوأ في اكتشاف التحيز في أنفسهم مش أحسن، لأن الأداة اللي المفروض تساعدك تفكر بقت هي نفسها اللي بتحبسك في غلطتك. النظام الأول بيعمل أخطاء، النظام الثاني يبرر الأخطاء دي بطريقة احترافية. مش ذكائك هو اللي بيغلط، ذكائك هو اللي بيقنعك إنك صح. تخيل معايا إنك أنت حارس مرمى محترف، قبل المباراة بيومين بيقعد معاك محلل الأداء بتاع المباريات، بتتفرج على الفيديوهات، بتعرف إن لاعب معين في 70% من الوقت بيشوط يمين في ضربات الجزاء. عندك المعلومة، عندك الخطة، دخلت الملعب وانت كلك ثقة. اللاعب وقف على نقطة الجزاء في الدقيقة 90، النتيجة تعادل، وفي تلك اللحظة بالذات نسيت كل حاجة كجول كيبر. مش لأنك نسيت الفيديوهات ومحلل الأداء، لأن الوقوف في النص حتى لو هو الأصح إحصائياً مؤلم نفسياً بشكل مش محتمل. لو وقفت والكرة راحت جنبك يمين أو شمال
هتقول ليه ما اتحركتش، هيبان انك ما حاولتش. بتنط يمين او شمال مش لان المعلومه قالت كده، لان العقل العاطفي تغلب على العقل التحليلي. وفي دراسات على مئات من ضربات الجزاء بتقول ان الحراس بيقفزوا 93% حتى اللي عندهم تقرير كامل عن اللي قدامهم، مش لانهم مش عارفين، لان المعرفه وحدها ما بتوقفش الشعور. وده هو بالظبط اللي بيحصل في قراراتك. مش دايما بتقرر من فراغ، احيانا بتقرر وانت عندك كل المعلومات، بس في اللحظة دي النظام الاول بيسبق النظام التاني ويبرر بعدين. طيب ده بيظهر ازاي في الحياة الحقيقية العملية؟ خليني اقول لك 3 انماط بتشوفها في الاشخاص الاذكى حواليك كل يوم، وممكن تشوفها في نفسك كمان، مش عيب. الوعي بيهم احسن وافضل من الانكار. النمط الاول الاحتجاز التأويلي. ايه الكلمة التقيلة دي والملخبطة دي؟ الاحتجاز التأويلي باللغة العامية يعني ان لما يكون الشخص قافل على رأيه، واحنا بنقول سرح في السكة دي ومش راجع، حبس نفسه في فكرته، بيأول الكلام على مزاجه، دماغه غلبته. هو ده معنى الاحتجاز التأويلي باللغة العامية. وفي الحالة دي أول انطباع بيبقى إطار بيفسر كل حاجة بعده. طبيب شاطر وبارع جدا ومشهور شاف كتير من الحالات المشابهة، أول تشخيص جه في دماغه صح في 80% من الوقت، المشكلة في 20% الباقيين. ذكائه بيساعده يبني حجج ومبررات تدعم التشخيص الغلط. كل أعراض الحالة بتبدأ تتلائم مع التشخيص الأول اللي هو كان ماشي مع 80% من الناس. المعلومات اللي بترفضه بتاخد تفسير تاني، والمعلومات اللي بتدعمه بتبقى أوضح وأهم. ويا الحظ العافر لل20% اللي بيتعاملوا مع هذا الدكتور. النمط التاني، وده اللي احنا بنتعلمه من الأسد في الطبيعة. الأسد اللي بينجح في مسار صيد معين بيكرره، مش لأنه غبي، لأنه اتعلم، والتعلم بيوفر طاقة. ليه تجرب من الأول لو الطريقة القديمة شغالة؟ لكن لو الفريسة غيرت مسارها أو الفرايس بتاعته غيرت مسارها ومكانها، الأسد لسه ماشي في السكة القديمة. التخصص نفسه بقى قيد. دلوقتي فكر في آخر مرة اتعلمت فيها حاجة نجحت معاك، أسلوب في التفاوض، طريقة في الإدارة، رد في العلاقات. أول ما نجحت مرة دماغك سجلها، وأول ما نجحت تاني مرة دماغك حولها لقاعدة، وبعد 10 مرات بقت هوية، وبقت هي الطريقة اللي انت بتفكر فيها على طول. والمشكلة مش في التعلم، المشكلة انك في لحظة معينة بطلت تفرق بين ده نجح قبل كده وده هينجح هنا في الوقت ده، في الزمن ده، في الساعة دي. العلماء بيسموا ده الجمود السلوكي، behavioral rigidity. الحيوان المرن في الطبيعة بيفضل على قيد الحياة لما البيئة بتتغير حواليه. الحيوان الجامد حتى لو كان الأقوى بينتهي وحياته بتنتهي ببطء. والخبير البشري بالظبط نفس الشيء. النجاح القديم بيبقى سجن محترم. الدماغ مش بيدور على الحقيقة، الدماغ بيدور على الاتساق، أو بمعنى تاني بيدور على قالب واحد. مش بيغلط رغم ذكائه، بيغلط بسبب ذكائه. النمط الثالث مضاعفة الخسارة. كل ما الشخص الذكي يعمل قرار غلط، خسارة الاعتراف بالغلط بتبقى أكبر من خسارة الفلوس أو الوقت. ليه؟ لأن اعترافه بالغلط بيهدد هويته كشخص ذكي بيفكر صح. فبدل ما يعترف بيضاعف، بيحط فلوس أكتر وبيراهن أكتر، بيمشي أبعد في نفس الطريق اللي هو مصمم يمشي فيه. بيقنع نفسه إنه شايف حاجة ناس تانية مش شايفاها، وبيقول لنفسه أنا بس محتاج صبر ووقت. في نظام اسمه الدفاع عن الأنا. ليه الناس الأذكياء حتى لما بيبان إنهم غلطانين عمرهم ما بيعترفوش خالص؟ الإجابة مش إنهم مغرورين أو عندهم غرور، الإجابة أعمق من كده. الإجابة اسمها هرم الاختيار أو The Pyramid of Choice. تخيل شخصين بياخدوا نفس القرار في نفس اللحظة، الاتنين قرروا إنهم يسافروا يشتغلوا في الإمارات. الفرق بينهم صغير جدا، لكن كل قرار بيحتاج تبرير، وكل تبرير بيبعدهم أكتر عن بعض. بعد شهور هم شخصيتين مختلفتين تماما، اتبنت على سلسلة من القرارات الصغيرة المبررة. الهرم مش بيتبني من الغلط، الهرم بيتبني من التبرير. في الشطرنج في ساعة اللاعب تحت الضغط بيلعب بإيده مش بدماغه، ده موثق في تاريخ مباريات الشطرنج. في حياتك مفيش ساعة على الترابيزة، بس دماغك مش بيعرف الفرق، لأن الضغط اللي بيحسسك لازم أقرر دلوقتي أحيانا بيكون حقيقي،
وأحيانا أنت اللي بنيته لنفسك. المدير اللي قالك محتاج ردك بكرة، الموقف اللي حسيت إنك لازم ترد فورا، الفرصة اللي خفت تفوتها لو فضلت تفكر. في كل لحظة من دول مش الوقت هو اللي ضغط عليك، أنت اخترت تحس بالضغط، وبعدين بنيت حجة جميلة إنك محتاج تتصرف بسرعة. كارول دويك من جامعة ستانفورد بتسميها تهديد الهوية أو The Identity Threat. لما صح أو غلط بتبقى مرتبطة باسمي وصورتي. فكرة التغيير بتبقى تهديد وجودي مش مجرد تصحيح فكرة. الاعتقاد سهل تغييره لما يكون مجرد فكرة، يبقى مستحيل تقريبا لما يبقى مراية. الذكاء مش بيمنع الوهم، الذكاء بيلمع الوهم. مش كل دفاع عن رأي غلط، ومش كل ثقة تبقى وهم. الفارق مش في مستوى الذكاء، الفارق في سؤال واحد: أنا بدافع عن الفكرة دي لأنها الأفضل ولا لأنها فكرتي وبتاعتي؟ أول ما السؤال ده يدخل وعيك اللعبة بتتغير تماما. خليني أخدك خطوة أعمق وأبعد، لأن المشكلة مش بس في الأفراد. الأشخاص اللي كانوا هيفجروا الاقتصاد العالمي اللي اتكلمنا عنهم في أول الحلقة ما كانوش أغبياء. المشكلة كانت في النظام أو السيستم اللي كانوا شغالين فيه. نظام كان بيكافئ الثقة وبيعاقب الحذر، نظام كانت فيه ثقافة الشك عيب مش ميزة. خليني أديك مثال: عربية الفورمولا 1 اللي بتخش السباق مش بتتصمم عشان تتحمل كل شيء، بتتصمم عشان تكون مثالية في ظروف بعينها، وكل عداد فيها محسوب على مليمتر. زاوية الجناح، ضغط الإطارات، ارتفاع الهيكل عن الأرض، كل حاجة متوازنة مع التانية بدقة مرعبة. ولما الجو بيتغير، درجة الحرارة بترتفع أو تنخفض 5 درجات، الإطار بيخرج من النافذة اللي تصمم يشتغل فيها. يعني لما يكون فورمولا 1 في أسبانيا غير لما تكون في أبو ظبي أو غير لما تكون في سنغافورة. والسيارة اللي كانت الأسرع في الحلبة بتبقى فجأة صعبة القيادة، مش لأنها بقت أضعف، لأنها كانت مظبوطة بدقة مطلقة على سيناريو واحد، والسيناريو ده اتغير. وانت كمان بتعمل نفس الشيء لما تبني كل أسلوبك، كل ردودك، كل قراراتك على سيناريو واحد ناجح في الماضي. الشغل اللي اتعلمته في بيئة معينة، الأسلوب اللي نجح معاك من نوع معين من الناس، الاستراتيجية اللي أثبتت نفسها في ظروف معينة. مفيش مشكلة في الأداء العالي، المشكلة لما تبقى مظبوط على ظروف بقت من الماضي مش الظروف الجديدة، وترفض تعمل إعادة ضبط لنفسك وللسيستم بتاعك وطريقة تفكيرك. في الفورمولا 1 المهندسين بيعملوا ده في كل سباق، كل حلبة لها إعدادات جديدة، مش لأن العربية فيها حاجة غلط، لأن السياق كله اتغير. الأذكى مش اللي عنده أحسن أسلوب، الأذكى هو اللي يعرف إمتى يبدل ويغير الأسلوب ده. كريس أرجيرس من جامعة هارفارد بيقول إن الناس عالية الأداء بيطوروا تفكير دفاعي defensive reasoning يحميهم من النقد، لكن ده بيمنعهم من التعلم. بيبقوا شاطرين جدا في تفادي الفشل الظاهري، لكن مش في اكتشاف الفشل الحقيقي. فيليب تيتلوك درس آلاف التوقعات من خبراء في السياسة والاقتصاد على مدار 20 سنة. النتيجة متوسط الخبراء كانوا أسوأ من اللي ممكن تحققه بالاحتمالات البسيطة، مش لأنهم مش أذكياء، لأن النظام اللي اشتغلوا فيه كان بيكافئ اليقين مش الدقة. certainty not precision. الخبير اللي بيقول مش عارف ما بيظهرش في التلفزيون ومحدش بيستضيفه. الخبير اللي بيقول أنا متأكد 100% بيتم استضافته وبيطلع على الكاميرا وبيسجلوا معاه. فالنظام بيكافئ اليقين أو certainty، والناس الذكية بتتأقلم مع النظام مش بتغيره. الحل مش أبقى أذكى، الحل هو حفظ الصحة المعرفية. نفس الفكرة تماما زي صحة الجسم، والواحد بيخلي باله من جسمه إنه يبقى وزنه كويس وشكله لطيف. مش محتاج تكون عبقري، محتاج تكون منتظم وعندك تفكير وعقلية قابلة للتطوير والنمو. عندي ليك 6 أدوات عملية. الأولى: ما قبل اتخاذ أي قرار. قبل القرار الكبير اكتب بعد سنة من النهاردة القرار ده فشل ليه. الكتابة بتخلي دماغك تفكر في سيناريوهات مختلفة، مش بس السيناريو اللي بيريحك. نمرة 2: شبكة التحدي. ابني حواليك ناس تختلف معاك، ودي عملية صعبة جدا لأي شخص، وبالذات للناس اللي ماسكين أماكن كبيرة زي رؤساء تنفيذيين لشركات كبيرة. يعني قليل ما تلاقي إنه حاطط حواليه ناس تختلف معاه.
وبالتالي ابني حواليك ناس تختلف معاك من غير ما ده يبقى هجوم شخصي، مش ناس بتقولك اللي عايز تسمعه وبس. وده اللي بيحصل عندنا للأسف، ناس بتقولك اللي محتاج تسمعه، وفي فرق كبير بين الاتنين. التالتة، لغة الاحتمالات. بدل ما تقول انك متأكد 100%، قول انا واثق بنسبة اقل 70% مثلا. الجملة دي مش ضعف، دي جملة ذكية، حاجة تقولها في أي اجتماع، لأنها بتفتح مجال لمعرفة الحقيقة. إنما لما تقول أنا واثق 100%، خلاص أنت قفلتها بقى زي الدومينو كده لما بتقفل، أو الطاولة لما بتقفل. الرابعة، فصل الهوية عن الاعتقاد. يعني اتعلم تقول أنا حاليا بصدق بكده، مش أنا النوع اللي بيصدق بكده. الجملة الأولى بتخليك تغير رأيك من غير ما تحس إنك بتتغير في نفسك أو شخصيتك. الخامسة، سؤال التفنيد أو الغربلة. مش بس تسأل إيه اللي يثبت إني صح، اسأل كمان إيه اللي لو حصل هيثبت إني غلط. لو مفيش إجابة، ده مش اعتقاد، دي هوية، واللي مش قابل للتغيير مش بيستحق اسم اعتقاد. السادسة، اكتب قبل ما تقرر. يعني مثال، قبل اجتماع كبير ومهم، إذا كان مثلا شخص عرض عليك ترقية أو شخص طلب منك قرار في موقف صعب، اكتب رأيك الأول، لأن الكتابة بتبطئ النظام الأول وبتشغل النظام التاني، وبتعطيك مسافة بين نفسك وأفكارك، ودي هي المسافة اللي بيتم اتخاذ فيها القرار الأحسن والأفضل. أنا اتعلمت دايما قبل ما أخد أي قرار أجيب ورقة وقلم و3 ألوان مختلفين، وابتدي أحط أفكاري واكتب قبل الاجتماع أو قبل الرد على موقف معين. لكن الأدوات دي كلها محتاجة شيء أهم منها، الاستعداد الحقيقي إنك تشوف نفسك من بره، يعني تخرج بره نفسك وتشوف نفسك. افتكر الملاكم في مباراة الملاكمة، الملاكم اللي اتضرب على شماله 100 مرة يبدأ يحمي الشمال حتى لما الضربة مش جاية من هناك. ده مش ضعف، ده تدريب. لكن لو خصمه فهم النمط ده بقى سهل يقرأ. وانت كمان لو دايما بتبرر لنفسك، مرة بالهدوء، مرة بالعقلانية، مرة بالمبادئ، انت بقيت سهل ان الناس تقراك او قابل للقراءة. اول خطوة في طريق القوة انك تقرا نفسك صح قبل ما غيرك يقراك. الرشد والوعي مش هدية، الرشد عادة، وزي اي عادة بتتبني بالتكرار وبتروح لما بنهملها. الفرق بين شخص راشد وواعي وشخص مش راشد مش في لحظة كبيرة واحدة، الفرق في القرار الصغير اللي بيتاخد في الغرف الهادية لما ما يكونش فيه حد شايف. جورج أورويل الكاتب البريطاني الشهير قال: في أفكار غلط بشكل صعب تتخيله إلا لو كان صاحبها ذكي جدا. Some ideas are so wrong that only a very intelligent person could believe them. يعني هناك بعض الأفكار شديدة الغلط ولا يفهمها إلا الأذكياء فقط. وهو ده قلب الحلقة كلها، مش ذكائك هو مشكلتك، الظن بأن الذكاء كفاية هي دي المشكلة. لو موضوع حلقة النهاردة لمسك، اكتب لي في التعليقات الإجابة عن سؤال واحد: لما بتغلط انت بتميل تدافع ولا بتتهرب ولا بتضاعف الرهان وبتمشي في نفس الطريق اللي انت واخده بعناد رغم كل المؤشرات اللي حواليك؟ وكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة. لو الحلقة دي عجبتك أرجوك اشترك في القناة، دي قناة نكست نوليدج، وكان معكم نديم خورشيد، واشوفكم في الحلقة الجاية.